اللهم ارزقنا حسن اتباع سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم احشرنا في زمرته واجعلنا من أوليائه وأحبابه. اللهم اجعلنا ممن يحشر معه يا رب العالمين. اللهم إنا نشهدك أنك أنت الله لا إله إلا أنت، نشهدك أننا نشهد أن محمدا عبدك ورسولك. اللهم صل وسلم عليه صلاة دائمة إلى قيام الساعة. اللهم صل وسلم عليه. اللهم اجزه عنا خير الجزاء. اللهم اجزه ما جزيت نبيا عن أمته. اللهم اجزه ما جزيت نبيا عن أمته. اللهم اجزه ما جزيت نبيا عن أمته. اللهم اجعلنا من أحبابه ومن أتباع سنته ومن أهل ملته ومن السائرين على هديه يا رب العالمين. اللهم إنا نشهدك إنا قد آمنا به ولم نراه. اللهم اجعلنا ممن التقى به في جناتك جنات النعيم. اللهم شفعه فينا بلا إله إلا الله. اللهم إني أسألك في هذه الساعة الكريمة أن تجمعنا به مع آبائنا وأمهاتنا وأحبابنا